الممثل المغربي انس الباز كان طالع live تيك توك، سولوه les amis ديالو قالوا له علاش ما بقيتيش كتبان في الاعمال الرمضانية وشنو هو سبب غيابك عن التلفزة المغربية. هو يصدمهم بالجواب ديالو. كنعرف وحده جبدات 20 مليون وعطاتها لواحد المخرج باش يكمل ال tournage ديالو. علاش غيعيط ليا انا؟ انا خصو يخلصني، عندها الصديق ديالها كيخلصها وكيعطيها الملايين، غيعيط عليا انا؟ علاش غيعيط ليا انا؟ هي عندها انا عندي انا ها وزوينه، تقدر كاع تبات معاه تمشي معاه، غيعيط عليا انا؟ علاش غيعيط عليا انا؟ انا ما عندي والو، انا بقى فرع راسو معايا انا. انس دار، انس دخل، انس خرج، لا بلاتي عطيو لانس فلوسو، اللهم هذيك غتعطيه فلوس وغتعطيه كلشي. واش ما كيبانولكش بعد هما اللي كيبانوا في المسلسلات كاملين؟ واش ما كتبانش هاد القضية هادي؟ بلا ما تقراي التمثيل اجي نخدمو هادشي. كاينه كاع اللي دابا جات دخلات بلا ما نقولوا السميات، دخلات وبقات تتفرق على الناس، هذا المخرج هذا يا ربي غير تخدم لا والو. ملي تقول لهم التحرش قالت لهم راه تحرشوا بيا. عرفتها لا ماشي هذيك اللي كتبدو سميتها، لا ماشي هذيك، لا ماشي هذيك.